الو الو، استاذ حيدر، على كيفك وين الناس؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. عيدك مبارك، ايامك سعيده. كل عام وانت بخير، من العايدين ان شاء الله. 100 سنه بيك، اهلا وسهلا. الله يحفظك، اهلا وسهلا بك يا حبيبي. عليه. بخدمتك اني. لا، خادم ربك، خادم الحسين يا معود، رحم الله والديك. لا، العفو، على راسي يا حبيبي. الاسم بالخير؟ الله يخليك. انا اركان حسين، محافظه واسط. اركان حسين، واسط، حياك الله وحيا الله اهلنا بواسط. شلون الاجواء بواسط؟ والله كاتلنا الحر يا اخوي. هي كلها حاره، رحمه على والديك. حاره يا اخوي، ومعتمدين على هو رب العالمين والمولدات. هو غير صيف بعد. ها؟ بس سولف لي اجواء العيد شلونها يمكم؟ والله اجواء الحمد لله، نقول ماشيه، كل العالم فرحانه. يا الله، الله يديم الافراح ان شاء الله عليكم وهمنا في محافظه واسط جميعا. ساعدني ساعدني. مخرجنا جاي تسمع لو لا؟ يقول بخدمته. يلا اشوف السؤال. ايه تفضل. في اي عام والله سؤال، في اي عام حلق الامير سلطان بن سلمان بن عبد العزيز او رائد فضاء عربي مسلم في الفضاء؟ عام 1985، 1987، 1988. رحمة على والديك، ما تعيد السؤال ولا جينا. اول رائد فضاء عربي مسلم راح للفضاء، صعد 1985، 1987، 1988. ها، اعتقد 85. تعتقد؟ ايه، اتصور 85. لا، تصور لو ثبت؟ اثبت. انا هم اقول ثبت، شنو رايك؟ براحتك. يلا مبروك، دخلت القرعه. الله، شكرا عيني. حياك الله.